حبيبي ما يخالف ما يخالف، اشمر الزار مرة ثانية وهسه يحالفك الحظ. يا حظ يا حظ، ما تقول لي يا حظ. هذا نتج؟ لا عيني فتحنا على باب الله. هذا يا حظ جايني وتحكي عليه، انا طايح حظي، طايح صبغي. ليش هيك؟ ليش؟ الانسان الطيب ما حد يضوقه وياه. قمت بطق. ليش هيك؟ ليش؟ ليش؟ كنت اتصور الحياة حلوة ومرة، طلعت مرة وحلوه نفسي. يا زمن يا زمن، ليش؟ مو دحكي وياك، ليش هيك قاسي على الطيبين؟ لك يمه فدوى اروح لك، لا تقهر بروحك وليدي، لا تقهر بروحك. ليش يا يمه خالد هيك؟ ليش؟ هسه هو شو مسوي لك؟ ايدي خليه شوي يغلبك. هسه قبل ما سيارة مقلوبة اني على مود الطاولي، عمي تقعد اقعد يابا تعال اقعد، انا على بالطاولي تقعد، انا عندي الداسه اقعد. اقعد يمه. ايه جتي الوطنية يمه. شو القضية؟ هيك تفرحني وقول.